شباب اليوم فطورنا غير شكل، شيء فاخر من الاخر، زيتون شغل كوباني. اذا انت كمان بدك تاكل شغل منطقتك، اي اكله اي شغل تجيبها بطريق الشحن. طبعا ما اجى لإلي، اجى لواحد صاحبي، صاحبي بيته هون تقريبا اجى تقريبا شي 100 150 كيلو، ما بعرف بالضبط. مونه شو ما بدك، شو ما جا على بالك جابوا، حتى ملح ليمون يا زلمة، حتى ملح ليمون جايبه معه بالشحن. 150 كيلو من الشحن خلال الشهر من سوريا، من كوباني خاصة لألمانيا. الشهر وصلوا. شو ما بدك. إذا أنا كمان يجي عيلتي رح أعمل مثله، كل مونتي بالسنة رح أوصيها من سوريا، زيت الزيتون، زيتون، دبس، ما بعرف شو ما بدك، شو ما يخطر على بالك مونة سوريا جابوا لهم، حتى ملوخية جابوا، كل شيء شغل سوريا. وأعطاني شوي غراض مع هاد زيتونات شغل كوباني. إذا أنت كمان بدك تجيب تاكل شغل منطقتك جيبها. هلا بدنا نعملها شيء فاخر من الاخر، ما بدي اعملها، بدي اعملها طريقه شيء ناهي، شيء فاخر من الاخر. خليكم معي شباب. حطينا ثلاث حبات تومات ورح نحط عليها زيتون، طالع حب الزيتون نحط عليها. شباب هذا الزلمة يعني حتى جاب شو اسمه، حتى جاب بهارات من سوريا، حتى بهارات كمون، نعناع، فليفله حد، يعني كل شيء، حتى بهارات جابها من سوريا. عرفتوا كيف؟ يعني عم ليش عم لكم اياه؟ مشان انتم كمان تعملوا هيك، احسن ما بتاكلوا هون شغلات ما له طعمه، غالية وما له طعمه. جيبها من سوريا ما راح يكلف عليك كثير، وشي فاخر ناخر، حتى بهارات جابها من سوريا. وهلا حطينا بدنا نعملها هيك، بعدين نحط عليها نعناع، فلفل حاد، وشوي زيت، يطلع شي فاخر ناخر. بعد ما سوينا هيك هلا رح نحط بهارات. اول شي شوي ملح ليمون، بعدين فلفل حاد، بعدين شوي ملح، بعدين رح نحط نعناع، شوي نعناع، اهم شيء زيت الزيتون، حتى فوق زيت الزيتون. يا سلام. هلا رح نفركها. اهم شيء نكترها زيت الزيتون، لانه ما احلاه زيت الزيتون مع زيتون. يا سلام. عم قولكم على المعلومة مو على الفاضي، مشان انت كمان تعمل هيك. خلي حماتك، اختك، اي حدا يسوي لك مونه يبعث لك على المانيا مشان تاكل شيء فاخر ناخر، شغل سوريا، شغل كوباني. شوف خلينا ندوقها مع زيتات، مع بهارات. يا سلام. بالفعل شيء فاخر من اخر. ولا تنسى تحط لنا متابعة، خلينا نوصل 20,000 متابع على فيسبوك. ابوس روحكم. شباب شوفوا هالجاكيت جلدي بس حقه 23 يورو، بالفعل شيء فاخر على الاخر. شوفوا بس 23 يورو، ركزوا 23 يورو، بس بعد شهرين ما راح تشوفها 50 يورو. شوفوا بس 28 يورو من تيك توك شوب رابط تحت، وتخيل قلبكم. شوفوا هاي الصورة.